علاج الكحة والأمراض التنفسية بوصفة طبيعية. توقف عن السعال، نظف رئتيك وهدأ سعالك. وصفات الشتاء. هل تعاني من السعال المتكرر أو البلغم المزعج؟ اليوم أشارك معكم وصفة طبيعية فعالة وسريعة التأثير، ستساعدك في تنظيف رئتيك، تهدئة السعال، وتعزيز مناعتك. تأكد من حفظ هذا الفيديو لمراجعته لاحقاً، وشاركه مع أحبائك ليستفيدوا منه. المكونات: 250 مليلتراً من الماء، 9 أوراق الغار، عصير ليمونة واحدة، 3 ملاعق طعام من العسل الطبيعي. طريقة التحضير: غلي الماء. صب 250 مليلتراً من الماء في وعاء، وضعه على النار حتى يغلي. تأكد من تغطية الوعاء أثناء الغليان للحفاظ على الفوائد. إضافة أوراق الغر. أضف 9 أوراق غار إلى الماء المغلي. أوراق الغار معروفة بخصائصها المضادة للالتهابات، وهي مفيدة لتهدئة التهاب الحلق وتنظيف الشعب الهوائية. الطهي والتصفية. غط الوعاء واترك الخليط يطهى على نار متوسطة لمدة 6 دقائق. ارفع الخليط عن النار، صف السائل باستخدام مصفاة، واتركه ليبرد. إضافة الليمون والعسل. أعصر عصير ليمونة واحدة على السائل. الليمون غني بفيتامين سي، مما يعزز مناعة الجسم ويخفف الالتهابات. أضف 3 ملاعق طعام من العسل الطبيعي. العسل مهدئ طبيعي للحلق، وله خصائص مطهرة ومضادة للبكتيريا. التخزين والاستخدام. صب المزيج في وعاء زجاجي محكم الإغلاق. اتركه ليبرد تماماً، ثم خزه في الثلاجة. الجرعة اليومية. للبالغين 2 إلى 3 ملاعق يومياً. للأطفال 2 صغيرتان كحد أقصى يومياً. نصيحة إضافية: للحصول على أفضل النتائج، يفضل تناول المزيج على معدة فارغة أو قبل النوم. ملاحظات هامة: تأكد من عدم وجود حساسية تجاه أي من المكونات. استشر طبيبك إذا كنت تعاني من حالة صحية مزمنة. إذا وجدت هذه الوصفة مفيدة، لا تنسى مشاركة هذا الفيديو مع من تحب. شكراً لكم. مع تمنياتي لكم بالصحة والعافية. قناتكم دنيا الصحة.